كذا. هيا رجعنا لك يا علم فاتحين باذن الله للشام ما لنا ضفين للشام باذن الله. هيا رجعنا بعد 16 سنه دايسين على راس الاسد. الله اكبر الله اكبر. العمود الرميد يا شباب يا شباب هالفشل الله اكبر. غنيمه من قناديل الاسد، غنيمه من قلعه الحمدانيه. الله اكبر ولله الحمد. صار لي 14 سنه ما رجعت لهون، انا عندي بيتي وهون صلاح الدين.